السلام عليكم l'équipe، جونا اليوم ضياف من غردايه. منين exact من غردايه؟ غردايه العطف. الله يبارك، جاونا من كليه الحقوق تاع غردايه، كليه الحقوق. كليه الحقوق جامعه غردايه. دوكا رانا في بومرداس. قلت لي مقبيله شفنا l'annonce في la page تاعي. ايه، شفنا l'annonce هذه في la page تاعي. حبيت نشكرك عليها لانه حاجة ça fait plaisir نتبعوا واحد كيما انت ويعطينا حاجة ان شاء الله نفيدوا منها. والله ربي، واش راكم؟ لاباس؟ bien؟ عجبكم الحال شويه؟ ديرانا fort. عندنا 3 ايام l'équipe، عندنا 3 ايام اليوم في رياده الاعمال والقانون. هذا الملتقى راح يريح 3 ايام باش نسيو نبدلوا النظرة تاع الشباب، ماشي غير قرايه قرايه ومن بعد تحوس على poste travail، بالك انت تكري خدمه، صح ولا لا؟ لا. bien sûr، اكيد. فكرة مليحة هذا الملتقى l'équipe، هكذا خلونا من الكاميرا كلش، فكرة مليحه. العكس هو bien sûr. فكرة مليحة fort كاع لانه قلتوا لي درتوا application راهي في الاطار والانجاز ان شاء الله. إيه، انا وصاحب المصور انا صبها. نخدموا application ان مليح. شاء الله، ان شاء الله ربي يسدد خطانا ونخدموا ونوصلوا ال but نتاعنا، نتنفعوا بها احنا كشباب. واسمو النادي تاعكم دقيقه؟ نادي العدالة الطلابي بكلية الحقوق جامعه غردايه. الله، ما شاء الله، اسم بزاف شباب ليك داونا، هذا فكرة شابه، عدالة directe سطيتوا القانون مقبله قالها لكم المدير تاع الجامعه. اخوتي، ان شاء الله تجوز مليحة ومرحبا بالجميع، انا نستناوكم في الملتقى رياده الاعمال هنا في كليه الحقوق بودواو.